السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف الحال أصدقائي؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير إن شاء الله وأموركم في أحسن الأحوال. من هذا الفيديو بغيت نقول لكم واحد الكلمة اللي صراحة هي قليلة بزاف في حقكم. شكرا بزاف على الدعم ديالكم اللي تلقيت في اخر فيديو. ما كرهتش والله، ما كرهتش نشوف التفاعل ديالكم بنفس الطريقه في كاع الفيديوهات اللي غادي ننزل من هنا لقدام. عندي واحد لوبجيكتيف اللي هو قريب ان شاء الله نحققه، اللي هو ديال 10000 ابوني. كاين اللي غيقول لي ماشي شي حاجه كثيره، ايوا انا بالنسبه ليا كبيره وبزاف، لان من كنتخيل ان عندي 10000 واحد دخل عندي عن حب وعجبو لو كونتوني ديالي، هو واحد لو كونتوني اللي هو نقيقي عائلي يقدر يتفرجوا فيه كل الفئات العمريه ويستافدوا منه بدون منازع. الحمد لله ما كنديروا شي حاجه اللي هي خايبه، وانا فخوره براسي وفخوره بكم حيت نتوما معايا وديما كتساندوني. نقولها ونعاود نقولها، كنتلقى الدعم منكم وكنتلقى الدعم من البعيد اكثر ما كنتلاقاه سوا ديزون من القريب. لا يخطيكم عليا، وانتم هما السند، وانتم هما صحابي وخوتي واللي ما عمري ما غنخليكم. شوفوا انا كندير واحد الحاجه اللي انا كنبغيها، جامي نطيح يدي. نقدر مره يطلع لي الدم ونزل يدي واحد الشهر، واحد 15 يوم، ولكن من بعد كنعاود نرجع بواحد الحماس اللي هو كبير بزاف. والله القسم بعض المرات كيوصلوني رسائل من البنات اللي كيخليوني هكا كندير بالفرحه. علاش؟ بغينا نوصلوك 100,000، انت تستحقي مليون، انت عندك قناه نقيه، كونتوني زوين ديالنا. بالنسبه للناس اللي انضموا لينا جدادين، بغيت نقول لكم مرحبا والف مرحبا. انا فرحانه بكم بزاف وخليكم معايا حتى النهايه ان شاء الله، اليد في اليد حتى نوصلوا لهذا لوبجيكتيف اللي هو قريب ان شاء الله على الابواب. ما بقاش بزاف. دابا نبارطاجي معكم واحد الطويجين غزال كيحمق ديال الغنمي بالملوخيه. يا سلام، شوفوا الفيديو وما تنساوش تخليوا اللايك وكومونتير والبارطاج مع العائله والاصدقاء. طاجين من طويجنات ديال الملوخيه كيجي غزال بزاف صراحه، ديال نفس الناس اللي كتعجبهم الملوخيه، وسورتو انهم يديروها مع اللحم. ماشي ضروري كونتيتي اللحم تكون كبيره، انسان واخا يكون غير شنيتفه يديرها في وسط الطاجين. اهم حاجه ناكلوا الخضار. طريقه سهله، خليكم مع طريقه التحضير وما تنساوش ديروا لايك وتخليو كومونتير. هنا في واحد زلافه خديت 4 ديال الدروس ديال الثومه، حكيتهم، راس معلقه كبيره سكينجبير، راس معلقه كبيره ديال الابزار، شويه ديال الخرقوم جهد حتى هو راس معلقه كبيره، ملح دائما حسب الذوق، وكنخلط كل شيء بنص كاس ديال الماء. هنا نقدروا نحكوا شويه ديال الكوزه الا كانت متوفره. كندوز الحمات ديالي في هاد الشرموله اللي حنا وجدناها اولا في هاد العطريه اللي حنا خلطناها، وكنستفها في الطاجين اللي شلطت فيه واحد البصيله كتكون متوسطه، وكنحط داك الطريفات ديال اللحم. كنكمل بديك لاصوص اللي بقات في الزلافه كنديرها، وكندوز واحد 4 حتى 3 المعلقات كبار ديال الزيت. ما نساوش بان اللحم ديالنا كتطلق ليدام ديال الشحوم اللي فيها، فما نكثروش الزيت بزاف. كندير الزيت، كنشعل البوطه ديالي على عافيه اللي تكون مهيله، وندير الطويجن ديالي حتى كطلعوا الغليه. مره كنقلب داك الطريفات ديال اللحم باش ما كيلصقوش من التحت كيف ما قلت لكم، وكنخليوه حتى كطلعوا الغليه كيف ما كتشاهدوا معايا في الصوره. في هذا الاثناء الخضره ديالي كتكون منقيه ومغسوله. الملوخيه كنحيد ليها داك الراس ديالها، وكنحاول ما امكن نكرط ليها الجنيبات ديالها بالموس كيف ما كتشاهدوا باش يحيدوا داك الغبار وداك الوسيخات اللي كيكونوا عالقين عليها. ما نحتاجوا لا نفوروها ما نسلقوها، لي فيتامين كلهم كيضيعوا منها. هنا غادي نحتاج شويه ديال المطيشه سوغيز، الا ما كانتش متوفره كناخذوا مطيشه كبيره وكنقطعوها دريجات وكنستفوها فوق الملوخيه. كنغطي الطاجين ديالي بالبابي كويسون، كنغلق عليه ساعه المكانه على عافيه اللي كتكون متوسطه. الطاجين كيجي رائع، المذاق كيحمق. مره ملي كيكون الطاجين كيبقبق كنهز داك المريقه ونخويو من الفوق الملوخيه من الفوق باش كتوصلها داك اللذه العطريه وداك الملوحه، وكتجي غزاله. ما نساوش بلي الطاجين ديال الطين كيتشرب البلول، نطفيو عليه ونخليو شويه د المريقه. فاش يلاه كيشد داك السخونيه فهو كيتشرب، كتبقى غير داك الزويته الفوق كتجي واقفه وكتجي غزاله. كنتمنى تستمتعوا بهذا الطويجن ديال الملوخيه. فما يخفاش علينا بان الملوخيه كتوجد بعده اشكال وطرق مختلفه، بحال الشكل ديال الزعلوك تكتوكه كنقدموها في طبيصلات بلاصوص كتجي بنينه حتى هي، وبهذه الطريقه كتجي ألذ واروع. كنضرب لكم موعد فيديو قادم ان شاء الله. ما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب كيف ما قلت لكم، وتخليو لنا التعاليق ديالكم كيف ما كانت. المهم خليوا لنا كومونتير. تهلاو ليا فراسكم، الى اللقاء.